السلام عليكم الاخوان، غبرت عليكم عاوتاني بزاف. والله الا درنا واحد السفيره للمغرب، مشينا جلسنا تما واحد 15 يوم، دوزنا واحد الوقيته مع العائله، درنا واحد العريس صغيور، احتفلنا واحد شويه، حيت حنايا كنا درنا K1 visa، يعني الزواج الاول اللي درنا كان هنايا في ميريكان مع العائلة ديال المدام. يعني ما عمرنا درنا واحد الاحتفال يعني مغربي او عرس مغربي. فمن جا الوقت الحمد لله رجعنا، يعني من بعد عام ونص رجعت للمغرب، شفت العائله، جلست معاهم، يعني déconnectيت، ما شديتش التليفون ديالي، ما درتش الفيديوهات. donc احنا دابا رجعنا لليوتيوب الحمد لله. غنبداو بهذا الفيديو هذا اللي طلبوني عليه بزاف ديال الناس في اليوتيوب في les commentaires، قالوا لي كيفاش تاخذ ال permis ديالك منين تجي لميريكان. فبالنسبه لل permis الاخوان، على حسب الولاية اللي انت فيها. يعني انايا كاين هنا في ولاية نيو مكسيكو، هي اللي نهضر عليها في هذا الفيديو هذا. من بعد ان شاء الله نقدر ندير فيديو اخر على مختلف الولايات، ولا غادي نحط لكم شي lien في صندوق الوصف باش تقلبوا نتوما على المعلومات اللي كاينين بالنسبة للولايات الاخرين اللي كاينين في امريكا. راه كاينين 50، راه ما تقلب على حسب الولاية اللي انت جاي ليها ان شاء الله بحول الله. فبالنسبه لنيو مكسيكو، اسهل حاجة الاخوان هي تاخذ ال permis هنايا. راه عرفتي ما كتخلصش بزاف د الفلوس، ما كتقراش يعني واحد المدة ديال 3 شهور. انت اصلا جاي من المغرب، غالبا غادي يكون عندك ال permis ديالك، وحتى لا ما كانش عندك ما كاينش المشكل. شنو غادي دير؟ اول حاجة غادي دير هي غادي تدخل اونلاين وغادي دير MVD نيو مكسيكو ولا MVD، وكتب حداها الولاية اللي انت جاي ليها اللي باغي دير فيها ال permis، وغادي يخرج لك ال site officiel ديالهم. انا نخلي لكم ال lien في صندوق الوصف. يخرج لكم ال site officiel ديالهم، وغادي تلقاو في ال section ديال permis الاخوان، غادي تلقاو في ال section ديال permis الاخوان جميع المعلومات باش تستافدوا وباش تاخذوهم، باش هكا تمشيو دوزو ال permis ديالكم. فمهم، اول حاجة قلنا غادي ديرو هي غتقرا بعدا واحد شويه، يعني غتمشي كما قلت لكم ال site officiel ديالهم، غادي تلقى واحد المعلومات يعني على الكود ديال الطريق، كيفاش تدوبل، كيفاش ما تدوبلش، خط متصل، خط ما متصلش. المهم داكشي حامض ديال السوقان، داكشي كيكون اصلا باين، يعني ما تحتاجش اصلا تقرا داكشي. كتخدم شويه، كتخدم غير شوية العقل ديالك، راه باين داكشي، كتجاوب داكشي بسهوله، كيعطيوك اختيارات كتجاوب عليهم. المهم انت قريتي واحد شويه، نقولوا غير باش تكون فهمتيني على بال جاك شي سؤال ماشي هو هذاك ولا صعيب، كتكون موجد واحد شويه. المهم غتاخذ من بعد rendez-vous في نفس هذا ال site هذا اللي غادي نخلي لكم. كتاخذ موعد، كتمشي، اول حاجة كدير هي كدوز واحد الامتحان في ال PC، يعني كتمشي كتعطيهم بطبيعة الحال المعلومات ديالك، يعني ال ID ديالك، يعني ال green card ديالك. لما كانش عندك green card غادي تعطيهم ال passeport ديالك مغربي والفيزا ديالك، انك زعما هنايا راه قانوني. صافي، من بعد كتعطيك يعني l'accès لل PC، كتمشي كدوز الامتحان، كيسولوك واحد 20 سؤال بحال هكاك لا بقيت عاقل، ماشي بزاف، ماشي 40 سؤال بحال المغرب مثلا. صافي، مي كدوز كترجع عند السيدة اللي دخلاتك في الاول، كتقول لك واش نجحتي ولا لا. ما نجحتيش، عندك الحق تسنى واحد الساعة وكتعاود دوز. ما نجحتيش، كتسنى عاوتاني واحد الشهير عاد تقدر تعاود دوز. ما نجحتيش عاوتاني، ديك الساعة راه غتسنى واحد 6 شهور حتى العام. المهم انت ما غاديش دوز من هادشي كامل هذا، ان شاء الله غادي تنجح من الدقة الاولى، حيت داكشي باسل حامض ساهل، كتجاوب انت نجحتي. من بعد شنو كدي دير؟ كتكون اصلا انت جايب معاك واحد الطوموبيل، يعني خذها من عند صديق ديالك، خذها من عند المدام ديالك الا كنتي انت جاي اصلا K1 visa، جيتي مثلا lottery، شوف شي صاحبك عنده طوموبيل هنايا يعطيها لك، تمشي دوز بها الامتحان وتردها ليه، ماشي مشكل، ولا يمشي معاك حتى هو. انا كانت عندي طوموبيل المدام اوتوماتيك اصلا، يعني ما تحماقش مع ال vitesse، يعني manuelle، donc ما يكونش عندك مشكل. وانت اصلا جاي يعني عندك ال permis ديالك، كتعرف تسوق، donc ما كاينش المشكل سواء كانت manuelle سواء كانت اوتوماتيك. المهم كتخرج مع واحد خونا كيضرب بيك واحد الدويره، كيقول لك سير parquer ولا خرج من ال parking. من بعد تيقول لك. دور على اليسار، دور على اليمين، تيشوفك واش دير signal ولا ما تديروش، تيشوفك واش تخلي مسافة الامان ولا ما تخليهاش، كيشوفك واش درتي الصمته ديالك من دخلتي، واش كتشوف المرايات ديالك، ماشي غير كتجي وكدور. صافي، هادشي اللي كاين. ما كيديكش زعما شي دوره كبيره، ما كاملش شي 10 دقائق فحال هكاك. صافي، من بعد داز داكشي مزيان، كترجع كتباركي الطوموبيل ديالك في ال parking، وداكشي ساهل. ماشي داك ال parking بحال المغرب كيقول لك سير هكا ودور بحال غادي تباركي، لا، يعني كتكون بواحد ال parking كبير كتمشي كتباركي فيه وصافي. يعني فيه الخطوطه وفيه كلشي، يعني ما كيديروش داك المثلثات وداك الحماق وداك اللعيبات، يعني داكشي ساهل. صافي، من بعد من كيقول لك راك نجحتي، السيدة كتعطيك واحد الورقة يعني provisoire، يعني مؤقته، ماشي دائمه، باش كتقدر تسوق بها الا كانت عندك الطوموبيل. من بعد واحد 7 ايام حتى 10 ايام كيصيفطوا لك ال ID ديالك، يعني driver's license، يعني ال permis ديالك. كيصيفطوا لك ال permis ديالك من بعد 7 ايام حتى 10 ايام حتى للدار ديالك، يعني ما كترجعش باش تاخذو. هذه حاجة مزيانه بطبيعة الحال، يعني ما كاينش داك الحماق ديال سير واجي سير واجي، ما غاديش تلقاه هنايا في ميريكان. وبالنسبة للفلوس، نقول لكم شحال خلصت الاخوان لا بقيت عاقل. هنايا في ولاية نيو مكسيكو غادي تكون شي 45 دولار بحال هكاك، 450 درهم، ما كاملاش بحال هكاك. المهم ما عقلتش الصراحة بزاف، ولكن كما قلت لكم غتشوفوا الاثمنه في ال lien. ما تمشيوش نتوما ال MVD Express وداك MVD Now، حيت كاينين مثلا دوك ال MVD يات اللي كيكونوا سرع، يعني ما كتسناش النوبة ديالك. ولكن حتى بالنسبة لل MVD اللي هي فابور ما كتسناش بزاف، حيت اصلا كيكون عندك ال rendez-vous، donc كيديروا داك الاكسبريس دا باش يدخلوا شوية الفلوس وصافي. المهم نتوما ما تمشيوش لتما، حيت كيحسبوا بعض المرات ال double ديال داكشي اللي غادي تخلص في MVD عاديه. فكما قلت لكم وكما كتشوفوا، يعني ال permis ديالك كتدخل كتخرج في ما كاملاش يعني ساعة المكانه، كتاخذو كيصيفطوا لك حتى للدار. ما كتحتاجش يعني تحمق راسك في الاجراءات الادارية وداك الوراق والحماق. الحاجة الوحيدة اللي خصك تجيب ليهم منين تمشي لتما، ما تنساهاش، هي جوج ديال الوثائق اللي كياكدوا انك ساكن هنايا في ميريكان. يعني نتايا قبل ما دوز ال permis خص تكون عندك واحد البلاصة اللي ساكن فيها، او لا مثلا ساكن عند شي صديق، قول ليه يعطيك، قول ليه يدخلك معاه زعما في ال facture او لا في الكرا او لا في la facture ديال الماء والضو ولا la facture ديال التليفون، باش كديها معاك، كتكون فيها سميتك و l'adresse اللي ساكن فيها، باش هكا كيتاكدوا انك انت بصح ساكن في ميريكان ومقيم في ميريكان. صافي، هادشي اللي كاين. وكما قلت لك ال ID، يعني سواء كان عندك ال green card سواء ما كانش عندك ال green card، ما كاينش المشكل، غادي تاخذ ال permis ديالك. وهنايا الاخوان في ميريكان خصكم تعرفوا ان ال permis كيتستخدم ك ID. يعني ما مثلا حنا في المغرب عندنا la carte nationale وال permis يعني séparés، هنايا لا، كتخدم بال permis هو la carte nationale ديالك. لما كانش عندك ال green card ما كيديروش لك واحد النجمة في driver's license ديالك، ولكن منين كتاخذ ال green card ديالك سير ديها ليهم وقول لهم انا خديت بطاقة الاقامة ديالي، باش كيخرجوا لك ال ID اللي فيه ديك النجمه، حيت ولات مطلوبه هنايا حتى بالنسبة للناس اللي كيسافروا في ميريكان. يعني مشيتي للمطار مثلا غادي تحتاج ديك ال real ID اللي فيها النجمه، لا ما كانش عندك النجمة ما غاديش تسافر. donc حنايا تفاهمنا. غنخلي لكم les liens الاخوان في صندوق الوصف. كان عندكم شي سؤال، ما فهمتوش شي حاجه، خليوه ليا في les commentaires، ما تحشموش، غادي نجاوبكم ان شاء الله على كل شيء. قبل ما نساليو الفيديو، المدام شرات لي واحد ال cadeau، ها هو يلا وصل اليوم في البريد. نشاركو معكم، نطولوا واحد شوية الفيديو، علاش لا؟ المهم نشوفوا شنو جابت لينا، شنو شرات لينا. هنايا خصكم تعرفوا الاخوان، في ميريكان عندهم هاد العقلية هادي ديال les cadeaux بزاف. يعني مشيتي عند شي واحد خصك دير ليه cadeau، كان عنده عيد ميلاد خصك تشري ليه cadeau، كان مثلا قريب دابا نويل وراس العام خصك تشري ليهم les cadeaux. يعني هاد العقلية هادي كاينه، يعني انت وجد راسك، يعني من تجي لهنايا غتعرف راسك انك غتشري لبنادم les cadeaux، غتخسر واحد شوية الفلوس، ولكن انت نتايا غادي يجوك بزاف ديال les cadeaux، يعني في عيد ميلادك، في نويل، في العيبات هادو. انا ما عنديش مع المقص، كاين اقطع. اوه يا سلام، انا نوريكم شنو جانا. نبداو بهذه الاولى. شنو هذا العجب هذا؟ المهم هذه واحد اللعيبة هذه ما عرفت شنو، trombone. Trombone. هادي carte postale. هادي بحال قلتي facture، يعني كيوريوك شنو شريتي. هادي حتى هي. المهم نبداو المهم هي عارفاني شنو كنبغي، عارفاني كنبغي les parfums بزاف، الروايح عزاز عليا، انا مبلي بيهم، فيما كتبان ليا شي قرعه رخيصة تنشريها. Donc شي نهار نوريكم، عندي شي 10 القراعي بحال هكاك. المهم ما كنشريش les parfums الغاليين بزاف حيت غاليين، ولكن انا كيعجبني نجرب بزاف د الحوايج، فهمتيني؟ يعني مثلا شريت بارفان ب 20 دولار يعني 200 درهم، عاوتاني غدوز واحد شوية غنشري واحد عاوتاني ب 20 دولار عاوتاني، وهي غاده وهي غاده. علاش؟ باش هكا ما كيطلعش ليا داك البارفان في راسي، والريحه، حيت الريحة ديالو من كتبقى ترشها بزاف كتولفها، نيفك كيولفها، donc انت ما كتبقاش تشمها، غير الناس اللي تيشموها فيك. وانا ما كنشريش الريحة للناس، يعني انا ما سوقيش، يعني كنشري الريحة لراسي حيت كيعجبني نشم الريحة. Donc من كنشري بزاف القراعي رخاص كنقدر نبدل كل سيمانه، مثلا نستعمل قرعه باش هكا نقدر انا نشمها ونتبرع بها. Donc المهم هي شرات ليا بارفان، هذا راه باينة غالي، حتى انا عارف اصلا la marque Jean Paul Gaultier اللي عرفتوها. Jean Paul Gaultier هي غالية بزاف. هاد القرعة هادي هانتوما كتشوفوا كبيرة، واخا تمشغات شوية حيت يعني جات من بلاصة بعيدة في ميريكان. Jean Paul Gaultier واحد la marque اللي هي كلاسيك. Normalement كتكون البواطه ديالو زرقاء، ولكن كما قلت لكم هذيك راه الكلاسيك، يعني الاولى اللي خرجات. هذه اليكسير كما كتشوفوا هنايا. Donc هذه جديدة، يعني يلا خرجوها. Donc انا متاكد انها غادي تعجبني، حنا نحلوها ونشوفوا القضية كي دايرة. المهم انا فهمت باللي من كتشري قرعه تيعطيوك معاها شي حاجة فابور. Donc عطاوني معاها des échantillons، يعني باش كتجرب روايح اخرين. هذه Scandal، هذه حتى هي Scandal، وهذه صغيرة ديال نفس الاليكسير، يعني نفس الريحة. لا بغيتي تجربها قبل ما تحل الكرتونه كامل. وشنو اخر عطاونا معاها؟ عطاونا سويك ديال الجين. نعم سيدي، انت سيدي كيعطيوك سويك معاه ديال الجين، وتيعطيك واحد بحال la trousse حتى هي ديال الجين. المهم دير فيها شي حاجة اللي باغي، هذا ما كان. المهم هادشي اللي كيعطيونا. المهم بلا ما نتعذبوا نحلوا هاد القرعة دابا، ونجربوا غير هاد les échantillons اللي عطانا حيت نفس الريحة. في الاول من كترش واحد الريحة تجيك ديك الريحة ديال l'alcool، فهمتيني؟ المهم خصك تخليها واحد شوية تبرد، تريح مع راسك. اوه يا سلام الاخوان، تقريبا غنقول لكم نفس DNA، يعني نفس الريحة ال originale ديك الزرقاء اللي قلت لكم، كاين فيها واحد العيبات زايدين بحال الريحة ديال العسل نقول لكم مثلا. اوه يا سلام، هادشي كتعجبني انا Jean Paul Gaultier، ريحه واعرة. ونجربوا هاد Scandal حتى هي، علاش لا؟ Absolu هادي انا ما عمري جربتها. Scandal هادي le parfum جربتها، هادي Absolu نشوفوا الريحة ديالها كي دايرة. نخليوها عاوتاني تبرد واحد شوية باش ما نشموش غير l'alcool. اوه يا سلام، تا هادي زوينة، المرة الجاية واقيلا غنشري هادي. شي الريحة من كتكون غالية و originale، يعني ماشي fake، كتعرف اخويا الفرق. كتشري مثلا الريحة المديني ولا حتى الروايح اللي عندي رخاص زعما ديال 20 دولار مزيانين وما زوينين ما خايبينش، ولكن ملي كتشري قرعه مثلا ولا كتجي cadeau فحال la situation ديالي وكتكون الريحة غالية، كتعرف الفرق، كتعرف الفرق اخي، ما كاينش اللعب. المهم cadeau هذا زوين بزاف الصراحة، خصني حتى انايا دابا نشري ليها cadeau. واو Scandal واعرة بزاف. وتا هذه Jean Paul Gaultier واعره. المهم الاخوان، بغيت غير نشارك معكم انايا ال cadeau اللي جاني، وخليو هذه القضية كما قلت لكم في بالكم. المهم خليو لينا like، abonner، بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، خليو لنا les commentaires باش تشجعونا نرجعوا القناة ان شاء الله وندير لكم فيديوهات باش نستافدوا كاملين. مع السلامه.